السلام عليكم أصدقائي، ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. كيف ما عودناكم كنشاركوا معكم أهم أحداث المسلسل إلى ضاق الحال. اليوم غادي نحكي لكم أصدقائي أهم أحداث الحلقة 18 اللي غادي تكون أحداث شيقة. المهم أصدقائي غادي نشوفوا أنه البنات غادي يجريو عليهم من الرياض وغادي يبقاو في الزنقة حيت الرياض غادي يتبع، وغنشوفوا عبد الغفور غادي يجي من السفر ونعمة غادي تكون فرحانة، ولكن ماشي ديك الفرحة ديال شي وحدة تتبغيه، حيت هي غير تستمتع بالفلوس وبالعيشة ديال الرفاهية. غنشوفوا أصدقائي بلي غتمشي عند البنات وغتلقاهم جالسين في الزنقة، وتما غادي تعيط على عبد الغفور وهو اللي غادي يشري الرياض وغادي يكتبوا لنعمة في سميتها. وغادي نشوفوا أصدقائي بلي نعمة مازال غادي تلاقى مع عبد العالي فاش غتمشي عند البنات باش ترجع ليهم الرياض، وتما عبد العالي غادي يقول لنعمة بلي باغي يهضر معاها وغادي يخرجوا. وحيت عبد الغفور حاط واحد تيراقب نعمة غادي يصورها وغادي يصيفط التصاور ديالها لعبد الغفور، وتما غادي يمشي عندها عبد الغفور غيمشي عند نعمة وغادي يواجهها بدوك التصاور من بعد ما هي غادي تقول ليه بلي هي كانت غير عند البنات، وتما غادي يبقاو يتخاصموا ويتناقشوا بيناتهم، ولكن هي ما غاديش تبغي تتناقش معاه بزاف وغتطلب منه السماحة. وغنشوفوا مازال أصدقائي بلي نعمة غادي تكتشف بزاف ديال الحوايج على عبد الغفور اللي ما عرفاهمش عليه من قبل، بحال انه عنده مرا اخرى وعنده ولاد اخرين، وبلي داك المحل ديال الذهب ماشي غير هو اللي عنده، ماشي هو الشغل ديالو الوحيد، وبلي تيتاجر في الممنوعات وتيبيع الحشيش. وغنشوفوا أصدقائي رشيدة اللي غتبقى تغوت على نعمة باش ترجع لراجلها، وبلي هي اللي منها الغلط، حيت عبد الغفور جا عندها وقال لها باش تحاول تدخل وتقنع نعمة باش أنها ترجع للدار. وغنشوفوا بلي عبد العالي غيبان في الحلقة 18، وغنشوفوه بلي ولا خدام مع غزالي وغادي يكون تبدل بزاف ولا لاباس عليه. اما اصدقائي بالنسبه لزينب، من بعد ما هربات لباها بوعزه، غنشوفوا ان الام ديالها سعاد غتمشي عند بوعزه وغتقول ليه يرجع زينب، وغادي تواجهو وتغلب على المخاوف ديالها. وفعلا زينب غادي ترجع، ولكن غتمشي للرياض عند نعمه، حيت تما البلاصه الوحيده اللي غتبقى فيها في امان وما غاديش يعرفها بوعزه. ولكن هادشي كامل باقي ما غاديش تعرف باللي سعاد هي الام ديالها. وغنشوفوا ايضا طه اللي غادي يولي يشك في سعاد والتصرفات اللي ولات كدير، غيولي يضغط عليها بزاف باش تفهمو، وغادي تعترف ليه سعاد بالحقيقه وتقول ليه باللي زينب البنت ديالها، وغادي تقول ليه الحقيقه والتفاصيل كيفاش وقع ليها مع بوعزه. وهنا طه غادي ينهار وغادي يدخل للسبيطار غينعس فيه. غنشوفوا اصدقائي ايضا باللي بدر غيرجع وغادي تحسن العلاقه ديالو مع زينب، وغيقول لها بلي كان غير باغي واحد شويه ديال الوقت باش انه يرتاح شويه. وبالنسبه لاصدقائي البوعزه، غنشوفوا بلي غيعاود يقلب على زينب، ولكن هاد المره غيلقاها وغادي يقول لها الحقيقه ديال الام ديالها، وغادي تصدم زينب منين غادي تعرف بلي سعاد هي الام ديالها الحقيقيه. المهم اصدقائي كانوا هادو اهم الاحداث اللي غيكونوا في الحلقه 18 من مسلسل الى ضاق الحال. الا عجبكم الفيديو ما تنساوناش بال like ديالكم، les commentaires زوينين. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.